Breakfast time. اليوم يوغرت اثنين على peach، زكي كتير و healthy. Guys، البارحة وزنت نفسي واحزروا شنو صار. كنت 107، 107، صرت هسه 115. I'm happy لأنه يعني it's working. ولا تنسون تتابعوني على البرنامج الأصفر، لأنه ما راح أظلني أنزل هواية على التيك توك breakfast، lunch and dinner. حسيتكم مليتوا. So anyways، تابعوني على البرنامج الأصفر أو على هذاك الثاني انستغرام. هسه هذا الفيديو ما يطلع explore. سبحان الله، سبحان الله. شوفان، الكثير من الشوفان. يا سلام سلم، yummy yummy yummy. Cashews، ال cashews على فكرة بيهم هواية fat. و هنا أنا عندي جوز، walnut. Okay، راح نحط raspberries مغسولين. يا الله، هذول اللي كتبوا لي ليش ما تغسلين الفواكه، ليش ما تغسلين الخضرة. Guys، يعني انتم تخافون على صحتي اكثر مني، ما افتهمكم والله. Banana، موز. واللي يقولوا لي ليش تقولين كلمات بال English، حلو انه نتعلم حتى لو ما تعرفون English، حلو انكم تتعلمون، why not. واللي كتبوا لي البارحه رحتي لامريكا، حره اني. شو تعزون؟ شو تعزون؟ شو عليكم؟ Coconut، جوز الهند. دانطيكم دورة بالانجليزي ببلاش، شو تريدون معا؟ واخيرا جبت honey، عسل مثلي اني، والكثير من العسل. وصحة وعافية. هو ليش بقى بها يوغرت؟ طلعوا.